نستقبلوا أول اتصال ونعاودوا نرجعوا نفصلوا في هذا الموضوع. الو نعم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شكون معنا؟ جمعة مباركة دكتور. الله يبارك فيك، جمعة مباركة على الجميع إن شاء الله. وش راك؟ شكون معنا؟ معكم سمير من أم بواقي. سمير من أم بواقي. نعم. مرحبا بك الأخ سمير. ماذا بيا لو كان تفضل وطرح علينا السؤال تاعك. والله يا دكتور، أنا المشكل ما يتعلقش بي أنا شخصيا، وإنما يتعلق بشخص نعرفه يعني. واحد من العائلة. داكو. نعم. يعني هو عنده مراحل انه يكون يشخر، ولكن مراحل اخرى ما يشخرش، يعني ما يشخرش بشكل دائم، يعني يعني متقطع. داكو. يعني وش الحالة هذه، يعني وش تصنف يعني كي تقول يعني ما يشخرش وحد ثاني بشكل دائم، حبيت تقول مرات يشخر، يعني نهار وين يشخر من ذا غدوه ما يشخرش، اسك هذا واش تقصد؟ ونعم، واحيانا في الليله الواحده يعني يكون عنده مراحل انه يشخر فيهم، ماشي من بدايه الليله الى نهايه الليله، يعني مراحل متقطعه في الليله. تخي بيان. شحال في عمره؟ 36. 34. 36. 36 اذا سمعت مليح. قول لي دكتور، عندك كاش سؤال تقدر تطرحه له؟ لا ما فيش سؤال. ايوه عندي سؤال دكتور، اسكو كاين اطعمه تسبب في الشخير، يعني عنده علاقه بالغذاء اللي يتغذاه الانسان، ولا فقط بالحاله الجسمانيه تاعه؟ تخي بيان تخي بيان بارفي. اسئله في محلها، راح نحاولوا نجاوبوك الاخ سمير. شكرا لك على الاتصال. شكرا. الله يخليك. نبدا نجاوبهم بعد نعاودوا نرجعوا دكتور. بخصوص هو قال باللي شخير في مراحل، هذا يقدر يكون عنده علاقه بمراحل النوم. نعرفوا باللي النوم يمر بربع مراحل، وفي المرحله تاع وين يكون النوم العميق تماك الانسان يبدا يشخر ويقدر يكون ناتج عن الاحتقان تاع اللحمات الانفيه، يعني ينتفخوا ويفشوا، هما ينتفخوا دو مانيير سيكليك ومعني يفشوا، كي ينتفخوا ثم كي يديروا الشخير هذا يسمع به. في الحاله هذه لازم ندرسوا النوم تاعو باش نعرفوا اذا عنده صح شخير واذا عنده صح انقطاع تنفس اثناء النوم. نستعملوا في هذه الحاله نستعملوا لا بوليغرافي دو سوماي، تخلينا نشوفوا النوم تاعو من ناحيه التنفس، من ناحيه نبضات القلب تاعو، من ناحيه الانقطاع اذا كاين شعال ويندير انقطاع التنفس في المراحل في النوم هذو، والمده الزمنيه تاعها، وتخيلنا نعرفوا الحده لا سيفيريتي تاع هذا لابني سوماي تاعو، ونشوفوا من راهي اسكو الوضعيه هي اللي تاثر فيها ولا حاجه واحده اخرى نحوسوا عليها بالتشخيص نظام بوسي. تخي بيان. دونك بالنسبه الاطعمه هي ما كاش اطعمه اللي تاثر في الشخير، ولا هي بالعكس نقول لك سي لوبيزيتي تاثر، عندك تراكم الدهون في الرقبه هي تاثر على الشخير، يكون عندنا الدهون داخل يضيقوا لنا في المجال التنفسيه تاعنا، وهذا يخلي الانسان يشخر. ولا ثانيتها التدخين يخلينا يخلي التهاب مزمن في الانسجه تاع التنفس تاعنا، وتكون دائما اريتي، دائما منفخه، دائما اوديماسي، تخلي دائما الانسان يشخر. دونك هذه الاسباب اللي يخلوا جينيرالمون العوامل اللي يخلوا الانسان يشخر. تخي بيان.